اهلا بكم متابعين قناه اوتو هيثم في كل مكان. بدايه بشكر اداره معرض الجندي موتورز اللي في شارع الامام البوصيري بالتجمع الاول لتاحتهم الفرصه لتصوير العربيه اللي معانا النهارده. العربيه اللي معانا النهارده بايك اكس 55 2025، العربيه الكروس اوفر المدمجه واللي كانت بدايه ظهورها عالميا سنه 2021، وكانت العربيه جديده على السوق العالمي كليا. العربية طبعا هي إنتاج وتصنيع وتصميم دولة الصين، ولكن في بعض الدول الأخرى اللي بتنتجها زي دولة روسيا ودولة جنوب أفريقيا. ده غير بقى كمان العربية متوفرة في بعض الأسواق العالمية زي السوق الإيطالي والسوق البولندي وسوق قارة أمريكا اللاتينية كلها. ده غير بقى كمان تواجدها في الأسواق العربية. العربيه بتيجي بخيار واحد بس من المحركات، وده اللي متواجد عندنا في الاسواق المصريه، ومتوفره من خلال توكيلها المحلي في مصر الكان موتورز. بتنافس في السوق المصري عربيات زي الجي اي سي امكو والبيستون تي 77 والجيتور داشنج والشنجان يونيتي. متوفره بثلاث فئات من التجهيزات. اول فئه الهاي لاين ودي سعرها 1,250,000، وتاني فئه التوب لاين ودي سعرها 1,350,000. اما الفئه الثالثه فئه البريميوم لاين ودي سعرها 1,475,000. الاسعار اللي بقولها لكم دي هي الاسعار الرسميه طبقا لسعر الوكيل ولحظه تصوير الفيديو. الفئه اللي هتكون معانا النهارده هي الفئه الثالثه، اعلى فئه البريميوم لاين. تعالوا مع بعض نتفرج على العربيه ونشوف ابرز واهم مواصفاتها. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناه وشير للفيديو عشان يوصل لكل محب السيارات. العربيه كلها شكلها على بعضها كده سيمبل بسيطه. العربيه خطوطها هاديه، سواء الخطوط الاماميه او الخطوط الجانبيه او حتى الخطوط الخلفيه في العربيه. المقدمه بتاعت العربيه، الكبوت بتاع العربيه ارتفاعه حلو، ارتفاعه عالي، جاي فيه خطوط الايروداينامكس. هنا في تريم جاي باللون الاسود او البيانو بلاك. هنا شكل الشبكه اللي جاي بقى، الشكل ده منتشر قوي في عربيات كتير قوي او كتير من العربيات الصيني قوي، الواجهه دي. وهنا في الكاميرا الاماميه اللي هي طبعا جزء من الكاميرا المحيطيه 360 درجه. ده غير بقى كمان حساسات الركن الاماميه. وهنا طبعا دي الديفيوزر اللي بيكون في فتح التهويه. اما بالنسبه للشكل الجانبي العربيه، برضو غالب عليها الخطوط الهاديه. المقابض بتاعت العربيه جايه من النوع اللي هو الهيدن اللي بقى منتشر في كتير من العربيات بتاعت دلوقتي. طبعا دخول العربيه بيكون الكيليس انتري. في هنا حوالين الازاز في حليه جايه من النيكل كروم، بس هي مش مكتمله، يعني مش لفه حوالين الازاز كله، لا دي بس على الجزء العلوي فوق الازاز بس. واللي انا لاحظته برده برغم ان دي اعلى فيها، ان الازاز الخلفي الجانبي او الخلفي اللي ورا جاي كله ابيض مش جاي فميه. غير بقى انا عايز اقول لك على حاجه كمان، العربيه زي ما انت شايف كده تو تونز. العربيه جاي بالسقف اللون الاسود، والبادي بتاع العربيه بلون تاني خالص، والسقف والقوايم والمرايات. المرايات طبعا بتكون ضم كهرباء، ظبط كهرباء، وفيها اشارات هنا شكلها حلو جدا على فكره. الاشارات دي هوريها لكم دلوقتي. وطبعا هنا دي الكاميرا، جزء من الكاميرا المحيطيه 360 درجه. وهنا برده في كشف النقط العاميه اهي، يا رب تكون باينه اهي. العربيه بتيجي بفتحه سقف كهرباء بانوراما، حجمها كبير جدا، مع وجود روف راك جاي بالبيانو بلاك شكله انيق جدا، والانتنه شارك برضو ضايفه اناقه لسقف العربيه. ولو جينا بقى رجعنا كده على خلفيه العربيه نبص عليها برضو، هنلاقي فيه هنا السبويلر الخلفي اللي مدمج معاه لمبه الستوب لايت. للاسف الازاز الخلفي برضو جاي ابيض مش فاميه. هنا في مساحات خلفيه، شكل الفوانيس حاجه شكلها حلو جدا على فكره. ونزلنا هنا برده هنا بايك واكس 55 الناحيه الثانيه اهي. ده الاكسدام بتاع العربيه على فكره. الاكسدام جاي من الفبر الاسود، وطبعا في حساسات الخلفيه. ولو نزلنا تحت شويه كمان هنا هنلاقي الديفيوزر اللي جاي من البيانو بلاك برده شكله لطيف. ودي طبعا الكاميرا اللي جوه الخلفيه، او الكاميرا اللي جوه الخلفيه اللي هي جزء من الكاميرا المحيطيه 360 درجه. منظومه الاضاءه بالكامل في العربيه، سواء الاضاءه الاماميه او الداي لايت او الاضاءه الخلفيه،
او الاشارات جايه كلها LED. والاشارات بالمناسبه عايز اوريها لكم بس كده، بص جايه ازاي لما بتيجي تنورها، جايه دايناميك. بس طبعا انا كنت قافلها لغايه ما اوريكم الاضاءه بتاعت العربيه، عشان بتبقى لما بتنور الاشارات بتقفل الاضاءه بتاعت العربيه. وبص على الاضاءه برده الخلفيه كده عشان اوريها لكم، فجايه كلها من LED اهي، كل منظومه الاضاءه بالكامل جايه LED. بص الاشارات جايه عامله ازاي اللي هو الدايناميك ده غير بقى كمان ان الفوانيس الخلفيه كمان جايه 3D. تعال ببص برده لشكل الاشارات اللي هي على المرايات، شكلها حلو قوي. العربيه بتيجي بطول كلي 4 متر 62، وعرض العربيه متر 88، هي تحديدا يعني متر 88 و6 من 10. اما ارتفاع العربيه فبيجي متر 68، وارتفاع العتب بيجي 16 سم. طول قاعه العجلات 2 متر 73، والحقيقه ان طول قاعه العجلات طول يوحي ان انت هتخش العربيه او المقصوره الداخليه هتلاقي فيه وسع في المقصوره بتاعتها. مقاس الجنوط هنا بيجي في الفئه الثالثه اللي معانا دي بيجي 19 بوصه 225 على 55، والجنط هي تون واحد بس مش تو تونز، ولكن جاي باللون اللي هو الجراي ده اللي شكله حلو، يعني مدي برده شكل لطيف مع شكل في شكل الجنط. تعالوا بقى نخش نشوف الشنطه بتاعت العربيه اخبارها ايه ومساحتها قد ايه. مبدئيا طبعا فتح الشنطه كهرباء، ونبص وندخل كده على الشنطه ونشوف اخبارها الوسع فيها ايه. البروشور بيقول لي ان مساحه الشنطه الخلفيه 350 لتر. الحقيقه انا عينيا برده شايفه مساحه غير كده خالص، انا شايف مساحه اوسع بكتير من 350 لتر. خلينا مع البروشور اللي بيقول 350 لتر، ولكن الواقع بيقول انها مساحتها حلوه. في برده هنا غطا تقدر تغطي بيه متعلقاتك والامتعه بتاعتك. وبرده من ضمن الحاجات المميزه الجميله اللي حافه التحميل هنا فلات مع الشنطه، مفيش حافه عاليه، فدي برده بتبقى بتسهل عليك ادخال واخراج الامتعه بتاعتك من العربيه. في هنا اضاءه جايه من اللون الابيض او LED برده في الجنب اليمين هنا، غير برده الركات اللي موجوده هنا اهي سواء شمال او يمين. وفي هنا برده مخرج 12 فولت، وفي ديوب برده على الاجناب، برده تقدر تشيل فيها اي متعلقات كده، بس الحقيقه مساحتها عميقه قوي، يعني انا بحط ايدي لقيتها لسه فيه يعني. تقدر تشيل اي متعلقات معاك بسيطه عشان ما تتدحرجش في العربيه وتجري منك في الشنطه. ونفتح كده نبص فيه هنا، طبعا هنا في العده بتاعه العربيه والجنطه اهو تحت الايه الفل ده. في طي ظهر الكنب الخلفي اللي ممكن بقى يدينا مساحه اكبر. تعالوا نبص كده عليه، اتفرجوا كده بقى على الشنطه بعد ما عملنا طي ظهر الكنبه الخلفيه. بص المساحه بقت مساحه حلوه جدا يعني. تمام، نرجع بقى كل حاجه زي ما كانت. ونقفل الشنطه الكهرباء اللي معانا، ونتجه الى المقصوره الداخليه عشان نشوف التقفيل والخامات في المقصوره الداخليه عامله ايه. ليتس جو. انا ملاحظ ان العربيات البايك عموما سواء بقى الفئات البريميوم اللي منها او الفئات المتوسطه او الفئات الاقتصاديه، الحقيقه هم بيهتموا جدا جدا بجوده الخامات والتصميم. والحقيقه انا لما فتحت المقصوره الداخليه في العربيه، بص انا لاحظت حاجه جميله جدا. طبعا دايما ملاحظ ان هم الكراسي بيعملوا لها تصميم اللي هو واخد الشكل الرياضي، فالحقيقه التصميم شيك قوي في العربيه، فدي لاحظتها بقت حاجات ملحوظه جدا في عربيه بايك بصراحه. ده غير بقى كمان ان الخامات كواليتي بتاعها حلوه قوي،
يعني الجلد الفرش بتاع الكراسي طبعا كله جلد، وجلد جاي من كواليتي محترم جدا، وزي ما قلت لكم طبعا التقفيل والتصميم والحاجات دي كلها شيك قوي يعني. تعالوا بقى ندخل كده العربيه ونبص ونشوف. وبرده من ضمن الحاجات اللي لاحظتها هنا في الكرسي بتاع العربيه، يعني كده في زيق جاي باللون الاصفر وخياطه جايه باللون الاصفر، مديه برده كده نوع من انواع الشكل الرياضي في العربيه، مكمله كده المنظومه الرياضيه في التصميم بتاع المقصوره الداخليه. على فكره انا لما بتحرك بالكرسي بصوا في برده الكرسي بيحضرني للنزول مثلا، او لما بتبتدي تفتح الكونتاكت بتلاقي الكرسي ابتدى يتحرك، مش ميموري، ده بيجهزك للنزول يعني. طيب نتكلم بقى على المقصوره الداخليه ونشوف كده الخامات والتقفيل عامل ازاي في العربيه. بصوا اولا زي ما قلت لكم التصميم في العربيه حلو قوي، تصميم شيك. الخامات في العربيه طبعا جاي ده من الرابر الطري، ولكن ملمسه خشن شويه، ولكن ما تقدرش تقول ان هو يعني متوسط، لا حلو جدا كمان، بس ملمسه خشن. يعني انا لما كنت عامل العربيه بايك ثانيه كانت الاكس 7 تقريبا، برضه هي بريميوم شويه، الاكس 7 كانت دي انعم شويه، ولكن هو طري برضه، رابر طري. عاجبني قوي الزيق الاصفر اللي موجود في كل حته في العربيه ده، مدي كده برضه ايه شكل رياضي في العربيه. في هنا برضه جاي ترام كده من البيانو بلاك، برضه شكله لطيف. ودي فتحات التكييف اللي هي في المنتصف، برضه جايه كده بشكل سليم، فمديها شكل حلو قوي. ده غير بقى كمان بص فتحات التكييف اللي هي في الجوانب هنا برضه جايه مدمجه كده مع الحليه اللي جايه هنا تحت الجزء ده في التابلو. الجزء ده برضه جاي على فكره من الجلد. التكييف برضه هنا بيجي ديجيتال ودول زون. نفتح بقى الكونتاكت كده ونتفرج على شاشه العدادات وشاشه الانفوتينمنت. نفتح بقى كده الكونتاكت ونتفرج على شاشه الانفوتينمنت وشاشه العدادات. شاشه الانفوتينمنت اهي، بص الشاشه دي مساحتها 10 و3 بوصه، لا تدعم الاندرويد اوتو والابل كار بلاي، ولكن هم بيصدد دلوقتي ان هم يعملوا عمليه ينزلوا سوفت وير جديد عشان تقدر تشغل اندرويد اوتو والابل كار بلاي على الجهاز. والفكره عندهم ان هم تقريبا عندهم انظمه مختلفه، تقريبا كان نظام هواوي هو اللي متحكم في الموضوع ده، واحنا طبعا عارفين الناحيه السياسيه بتاعت هواوي مع الشركات الاخرى بره في القصه دي، فهو عامل لنفسه نظام مختلف شويه. ولكن هم طبعا بصدد ان هم ينزلوا في التحديثات الجديده سوفت وير يكون في اندرويد اوتو والابل كار بلاي، ولكن هم طبعا في استعاضه عنها بالميرور لينك اللي موجوده دي. هي طبعا بتكون حل بديل، ولكن ما بتبقاش برده زي الاندرويد اوتو والابل كار بلاي، ولكن هي حل، لانه طبعا الميرور لينك دي هي انعكاس للموبايل بتاعك على الشاشه. الشاشه دي فيها بقى مجموعه كنترولز كتير في العربيه. بص هنا يعني تقدر تعمل السيتنج بتاعه البيبان والشبابيك من هنا. الاضاءه تعال نشوف كده هنا عامل فيها هي في هنا امبيانت لايت، بس انا عايز اعرف تغيير الالوان بتاعتها منين، هشوفها دلوقتي هحاول اوصل لها يعني. اهي بص دي تغيير الامبيانت لايت، يعني مثلا اللون اللي قدامنا ده اللي محطوط دلوقتي اللون الاصفر، تعال نشوف كده اللون ده غيرنا اللون، اللون اللي هو الاورنج، اللون الريد، جرين، بلوسيال، ازرق، بينك، ابيض. يعني بص في مجموعه درجات الوان تقدر تتحكم فيها جدا، وتقدر كمان تخف الاضاءه بتاعتها او كثافه اللون وتقله. كمان هنا تحكم في الاصوات بتاعت العربيه، الصوت. في هنا كمان الدرايفنج مودز تقدر تتعامل معاها من هنا، تقدر تقفل الاي اس بي من هنا اهي، تفتحها تقفلها من هنا. والواير شارج تقدر تقفله وتفتحه برده، العربيه هنا فيها وايرلس شارج على فكره، تقدر تقفله وتفتحه زي ما انت عايز. في هنا برده الجزء بتاع البريك اسيست او عدم الاصطدام، منع الاصطدام الامامي. التنبيه عند الشعور بالتعب برده موجوده هنا في العربيه. هنا في برده انماط القياده اللي تقدر تسوق عليها، ستاندرد، سبورت، ده في ايكونومي كمان. وكمان في سواقه سمارت، سواقه ذكيه، تقدر تظبط هنا العدادات بتاعتك تظبطها بالميل او بالكيلومترات. بص برده هنا الكاميرا الخلفيه اهي، دي الكاميرا الاماميه، ودي المحيطيه. فيها العربيه كمان ركن ذاتي على فكره. فتحت الشنطه من هنا كمان اهو، يعني كمان الشنطه فتحتها من هنا. بص هقفلها كمان من هنا، بص اهو. لا الحقيقه ان الشاشه هنا مش مجرد شاشه عاديه، دي هي تقريبا كل الكنترولز اللي موجوده في العربيه ده. بص كمان فتح التكييف وقفله من هنا اهو. تعالى بقى بص هنا لشاشه العدادات اللي بتيجي طبعا ديجيتال 10 وربع بوصه، هي شكلها حلو جدا. تعالى بقى بص على الطاره بتاعت العربيه. الطاره بتاعت العربيه بتيجي جلد، واخده برده شكل الدي شيب، طبعا الطاره مالتي فانكشن، فيها تطعيمات ظريفه بتدي شكل شياكه كده في الطاره. منها الفتحات اللي هي بتبقى هنا دي زي تقدر تقول عليه كده فتحات تهويه منعا لعلق الايد. هنا في جزء كده جاي من الاسود المات، والجزء ده برده جاي من الاسود المات. حتى العجله بتاعت اللي هي المالتي فانكشن الموجوده في الطاره عامله زي البكره كده، شكلها لذيذ جدا. الطاره بتيجي تلسكوبيك، بتتحرك معايا في 4 اتجاهات اهي، بره، جوه، فوق، تحت. نيجي بقى ننزل على الكونسول بتاع العربيه. الحقيقه الكونسول شكله عصري جدا، شكله شيك جدا. الجزء ده كله جاي من البيانو بلاك اللي شكله حلو قوي، جاي برده باللي هو الكونسول الطائر اللي مدي برده بقى مش مقفوله الجزء ده، لا مفتوحه عشان يديك برده مساحه اكتر
طبعا انت بتقدر تستفيد من الجزء اللي تحت ده جدا لان هو كمساحه تخزين، ما تقدرش فيه اي حاجه. هنا على فكره الوايرلس تشارجر، الجزء ده تقدر تستفيد برده كمساحه تخزين اخرى. هنا في 2 كاب هولدرز. شكل العصايه بتاعت الفتيس هي مجرد راس بس اللي ظاهره، شكلها حلو جدا. جايه برده كده، جايه جزء فبر وجزء جايه من الميتال او اللون الفضي. اللي حتى الفرامل يد الكهرباء برده جايه باللون الفضي، شكلها برده. العلبه بتاعت التخزين برده هنا شكلها حلو جدا. الحقيقه برده الجلد اللي فيها طري. نشوف بقى، نفتحها ونشوف مساحتها قد ايه. مساحتها حلوه جدا، واسعه جدا، وعلى فكره كمان تقدر تستخدمها كمبرد. وفيها برده هنا مخرج 12 فولت. هنا في فتحه يو اس بي واحده بس في الجزء اللي تحت ده. تعال نبص هنا بقى في الجزء ده. المرايه كعاده بايك عامله برده دايما بتعمل حاجات حلوه جدا في عربياتها، حاجات حلوه قوي. بس تيجي عند المرايه مش عارف ليه مش مقتنعين بالتعتيم الذاتي. يعني المرايه هنا برده تعتيم مانيوال، يعني يكملوا المنظومه الحلوه في العربيه وتبقى تعتيم ذاتي. بس خلاص ما علينا، العربيه فيها حاجات حلوه كتير. يعني الجزء ده شكله حلو قوي، اللي هو بتاع فتحه السقف الكهرباء ده، بانوراما. الفتحه كبيره جدا، مساحتها واسعه قوي على فكره. لسه البطانه بتفتح. ياه ده مظبطه. طب نقفل بقى كده دي ونشوف، بس نخلي العربيه منورانا من جوه. لا المساحه بتاعت فتحه السقف الكهرباء البانوراما واسعه قوي، حلوه قوي بصراحه. الحقيقه شكل البورده حلو قوي اللي هنا، اللي هو جايب لون الاسود البيانو بلاك كده، شكلها حلو قوي مع الانوار اللي هنا. شكلها حلو برده، الانوار ال اي دي والخطوط اللي حواليها دي برده منوره كده، مديه شكل يعني شيك في العربيه. ظبط الكراسي كلها، سواء الكرسي الراكب الامامي او كرسي السائق، جايه كلها ظبط كهرباء. الجزء ده على فكره رادار امامي، ده اللي هو بتاع منع الاصطدام الامامي، بس هوريه لكم من بره دلوقتي المنزل. اهي دي اللي هي الرادار الامامي، دي بتفكرني بالاي سايت اللي موجوده في عربيه السوبارو. تعالوا بقى نشوف كمان البطانه بتاعت الابواب بقى، نكمل بقى بطانه الابواب. اول حاجه لفتت نظري، بص العازل اللي موجود او كميه العزل اللي موجوده في الباب تبقى مانعه للصوت وتخلي العربيه من جوه هاديه. انت قاعد جوه في العربيه في مقصوره الداخليه، بص حتى لما تيجي تقفل، بص اهي نسبه عزل طبعا بتحمي العربيه جوه من الاتربه وطبعا من الدوشه والصوت. دايما العربيات تلاقي ايه، العزل بيبقى محطوط تحت هنا بس، عربيات كتير بتبقى حاطه العزل هنا بس، لا دي محطوطه هنا كمان، داير ما يدور حوالين العربيه من هنا. فالحقيقه دي حاجه برده كويسه. نيجي بقى نبص على الخامات بتاعت البطانه بتاعت الابواب. لا الخامه برده هي طبعا نفس الخامه بتاعت التابلو، خامه جايه من الرابر الطري. الجزء ده برده رابر طري. الجزء ده جاي من البلاستيك، ولكن حقيقه خامته حلوه جدا. وطبعا في هنا امبيانت لايت موجود في الباب في الجزء ده. الجزء ده برده جاي من الجلد، وطبعا في خياطه صفرا هنا. وطبعا دي البورده بتاعت التحكم في الشبابيك والابواب والمرايه. ولو نزلنا هنا كمان هنلاقي في مساحه تخزين او جيب تخزين هنا، مساحته حلوه، بس الحيطه بتاعته لا الحيطه بتاعته كويسه مش وحشه، متوسطه برضه. النظام الصوتي في العربيه هنا في الفئه اللي معانا دي بيجي 8 سماعات. مبدئيا زاويه الدخول في العربيه واسعه. المساحه اللي ما بين او منطقه الليج روم كلها بقى ما بين الركبه وظهر الكرسي الامامي، بص المساحه قد ايه، مع ان انا عامل تقريبا ترجيع على الكرسي ممتازه. يعني انا قاعد ومرجع واخد راحتي قوي لما كنت قاعد قدام. فالحقيقه ان المساحه حلوه جدا. طب نيجي نشوف بقى الفوت روم اخبارها ايه. المساحه متوسطه شويه، يعني ايه، مش واسعه قوي مش ضيقه قوي، ولكن معقوله. طبعا ما فيش نفق فتيس، فالجزء ده طبعا مدي مساحه حلوه جدا للي هيجي يقعد في النص. نشوف عرض الكنبه لو انا جيت قعدت في النص هتساع افراد قد ايه. بص المساحه هنا، انا قاعد في النص بالظبط اهو، قاعد في النص بالظبط. ينفع يجي حواليا على يميني او على شمالي برضو اتنين متوسطي الحجم يميلوا للكبر، يميلوا للحجم الاكبر مش الحجم الاصغر. الحقيقه لا مساحه الكنبه حلوه، عريضه، واسعه، الكراسي واسعه، مفيش نفق فتيس يضايق اللي قاعد في النص. كمان الكونسول اللي هنا مش هاجم على اللي قاعد ورا فمضايقه. في ساعات الكونسول ده بيبقى هاجم لغايه هنا، فاللي يبقى قاعد في النص متضايق مع ان المساحه واسعه، ولكن قاعد متضايق لان الكونسول هاجم. لا الحقيقه الكونسول هنا مش هاجم. في هنا برده فتحات تكييف خلفيه، ودي كده جزء كده زي حليه كده بالبيانو بلاك. وفي هنا فتحه يو اس بي، بس فتحه يو اس بي واحده بس. طبعا في برده مساحات تخزين، ادي في يعني جيوب في ظهر الكرسي الامامي. بطانه الابواب هنا في الجزء ده جاي برده من رابر طري، الجزء ده رابر، الجزء ده جاي من البلاستيك، الجزء ده جاي من الجلد. طبعا برده في امبيانت لايت ورا، ومساحه تخزين برده مساحتها متوسطه في الباب الخلفي، في بطانه الباب الخلفي. نيجي هنا في برده الايزوفكس مثبت كراسي الاطفال، وفي كمان ارم ريست، في 2 كاب هولدرز اهو. اللي برده من الحاجات اللي عجبتني جدا، يمكن نسيت اعلق لكم عليها وانا في الجزء القداماني من الماسوره الاماميه، ان الجزء ده جاي من الميتال في المخدع بتاع الكرسي. فالحقيقه برده مدي شكل رياضي قوي قوي في العربيه. طبعا بص برده فتحه سقف بانوراما حلوه قوي
بمناسبه سقف البانوراما بقى، انا برضه نسيت اتكلم عن الهيد روم. الهيد روم اهي، ادي الهيد روم بتاعتنا اهي، مساحتها حلوه قوي يعني، مش ضيقه. بص بقى، دي برضه الانوار اللي في الصالون الخلفي اهي. تمام، خلاص. تعالوا بقى نشوف الموتور ووسائل الامان. يلا بينا. طيب بص هنا برضو وانت بتفتح الكبوت بتاع العربيه، ادي الزرار اهو الشداد، لازم تعمل مرتين عشان يفتح معاك الكبوت، والا لو فتحت مره واحده هتلاقي الكبوت ما اتفتحش قوي. برضو نوع من انواع السيفتي، ان الكبوت مثلا لو انت ماشي واتنسى واتفتح فتحه ما يطرش او يفتح معاك وانت ماشي، فدي نوع من انواع السيفتي، ان انت تعمله تكتين عشان يفتح. انا لما عملت تكه واحده لقيته رفع سنه، لكن هتروح تفتح مش هيفتح معاك. لكن لما عملت تكتين كده هو فتح. اروح بقى بص اما اجي افتح بقى كده، بس ادور بس فين اهو. معلش بقى ايه، عصايه برضو مش هيدروليك. في هنا عازل، طبعا عزل صوت حراره، في تصفيح اسفل الموتور. تمام، النقطتين اللي الناس بتحب دايما تسال عليهم، العازل اللي بيكون موجود هنا والتصفيح اللي اسفل الموتور. لكن لو اتكلمنا بقى على موتور العربيه البايك اكس 55 2025، فالعربيه بتنزل بموتور 1500 سي سي توربو 4 سلندر 16 صباب، 185 حصان بيتحققوا عند 5500 لفه في الدقيقه، 305 نيوتن بيتحققوا بدايه من 1500 لفه ل 4500 لفه. والمنظومه دي كلها متوصله بناء الحركه الدول كلاتش 7 سرعات، تبريد زيت، والعربيه بتيجي جر امامي. العربيه بتحقق من 0 ل 100 في حوالي 7 ثواني و8 ومعدل استهلاك الوقود في العربيه 7.7. اما الوزن الاجمالي للعربيه فبيوصل حوالي 1950 كيلو، وسعه خزان الوقود 53 لتر. لو اتكلمنا بقى على مواصفات الامان والسلامه اللي موجودين في العربيه، نقفل بس الاول كده عشان نقعد نتكلم براحتنا بقى. فالحقيقه برضو واضح جدا ان بايك من الشركات المتميزه جدا، او من الشركات المهتمه جدا ان يكون عندها دايما وسائل امان محترمه جدا. الحقيقه خلاص بقت شركه تهتم جدا زي العربيات الاوروبيه كده، زمان اللي كانت بتهتم بوسائل الامان، ودي اهم حاجه عندها. فالحقيقه ان بايك من الشركات اللي بتهتم جدا بوسائل الامان. العربيه بتنزل بتعليق امامي ماكفيرسون، والتعليق الخلفي مالتي لينك، والعربيه بتيجي ب6 ايرباجز في الفئه اللي معانا دي اللي هي اعلى فئه، وبتيجي ب4 في الفئه الثانيه و2 في الفئه الاولى. بتيجي كمان بمنظومه امان وسلامه هايله جدا في فرامل العربيه، بتيجي بنظام الاي بي اس والاي بي دي والاي اس بي، فيها كمان نظام البي اي او البريك اسيست، فيها كمان نظام التنبيه عند الشعور بالتعب، ودي حاجه بتبقى حلوه جدا في العربيه، ان العربيه كده تطلع لك فنجان قهوه. بعض العربيات يعني يقول لك انت تعبان ريح شويه. كمان فيها كشف النقط العاميه، فيها كمان الهيل ستارت اسيست والهيل ديسندنج اسيست، فيها كمان اللاين لين اسيست والورنينج لين اسيست، فيها مثبت سرعه ومثبت سرعه تكيفي. العربيه كمان فيها التحذير من الاصطدام الامامي، فيها كمان القدره على التعرف على الاشخاص والاشارات. ده غير كمان العربيه فيها المساعده في القياده في الزحام. العربيه فيها كمان حساسات ركن اماميه وحساسات ركن خلفيه وكاميرا محيطيه 360 درجه. بكده اكون وصلت لنهايه الفيديو الخاص بالعربيه البايك اكس 55. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناه وشير للفيديو عشان يوصل لكل محب السيارات. واشوفكم فيديوهات تانية قريب ان شاء الله، واقول لكم سلام عليكم.